الصديق الصالح هو الذي تستحي أن تفعل معصية أمامه، وصديق السوء هو الذي تستحي أن تفعل طاعة أمامه. هذا مقياس يفرز لك الناس. بعض الأصحاب لو تريد أن تقول تعال نصلي تقولها وأن تشعر أنك فيها ثقل، فمعناها أن هذا صديق سوء. وبعض الأشخاص لو قلت تعال لنفعل معصية تخشى من ردة فعله، فهذا معناه أنه صديق صالح.